نفرتيتي جو لاين هي علامة الجمال، ولكن بين شيب برايم it's our signature. The Nefertiti signature using BioLift thread and upper line filler. ليه بنعمل الكومباينيشن ده؟ لأننا بنجمع ما بين الليفتنج والفيلينج، وبالطريقة دي بنعمل فيس ليفتنج بدون جراحة. خلينا نمشي سوا ستيب باي ستيب. هنبتدي ستيب نمبر 1 BioLift thread and step number 2 upper line fourth filler. زمان كنا بنسمع كلمة خيوط كنا بنحس إنها عملية معقدة وعملية جراحية. دلوقتي الخيوط بقت بروسيجر بسيطة جدا وبتعتمد على 3 key points: easy, safe, extra lift، وكمان بيقعد فترة أطول. هنبتدي في الجو لاين بالبايوليفت ثريد، وزي ما اتكلمنا قبل كده عن 3 key points. أول حاجة إنه easy لأني بقدر أحطه بطريقة سهلة تحت الجلد، وكمان البروسيجر ما بتاخدش أكتر من 20 minutes. safety لأنها مصنوعة من مادة absorbable، والكلمة اللي بتطمن كل دكاترة العالم إنها FDA approved. اكسترا ليفت لان الخيط عليه وينجز مصنوع بالهاي تكنولوجي اللي تقدر تشيل هيفي تيشوز، وبكده نقدر نعمل ليفتنج كويس للجو لاين. وعشان نكمل الكومبينيشن بتاع نفرتيتي سيجنتشر هنستخدم الابر لاين فورت فيلر عشان التشين بروجيكشن، والفيلر ده بيتميز ان هو سويس ميد وكمان ليه هاي ديورابيلتي. And finally you got the Nefertiti look. هلو جايز، عاملين ايه الاخبار؟ انا النهارده في انشين برايم عملت حاجه جميله جدا ناتشورال في وشي. دكتور هبه شمس معانا النهارده. انا عملت فول فيلر وخيوط في الفيس. شايفاه ناتشورال جدا، مفيش اي حاجه اب نورمال في وشي، بالعكس حاسه ان في تاتش حلوه والريزلتس جميله جدا من دكتور هبه. هنعرف دلوقتي من دكتور هبه الريزلتس طلعت حلوه كده ازاي. هاي سيسترز، اخباركم ايه؟ انا عملت الصوره الجميله، عملت لها كومباينيشن ما بين الثريد والفيلر. عملنا ليفتنج وعملنا فيلينج للتشين، عملنا تشين بروجيكشن وعملنا ليفتنج للجو لاين. انا بس كنت حابه ان الصوره تطلع بعد ما نخلص البروسيدور علشان تعرفوا قد ايه ان الخيوط مش مخيفه، مش سيرجري جراحه عنيفه خالص. الخيوط كان الموضوع بسيط جدا، البروسيدور كانت سيمبل جدا، ماشيين في البلين الصح، فما كانش فيه تورم، ما كانش فيه وجع. تقدر سارة دلوقتي تروح لللايف ستايل بتاعتها عادي جدا من غير يعني ما تبقى مقلقه في زرقان او تورم او اي حاجه غير طبيعيه. ده غير كمان ان الريزلت هتبقى طبيعيه جدا، واكشلي هي بدأت تبقى طبيعيه من دلوقتي. ما اعتقدش ان حد اخد باله ان سارة عامله حاجه او في حاجه غير طبيعيه في بشرتها، بالعكس حصل لها ليفتنج طبيعي جدا، حصل فيلينج للتشين وتشين بروجيكشن كان طبيعي جدا، عشان تبقى في النهايه اللوك طبيعي قوي. ثانك يو يا دكتور، جدا جدا بجد اللوك فظيع، وهوريهم تاني. ايه رأيكم يا جماعة؟ اي حد عنده اي كومنتس في اي حاجة في وشي يا ريت تبعتولي وتقولوا لي ايه رأيكم، عشان اكيد هبقى مبسوطة. ثانك يو سو ماتش الانشيب ودكتور هبه شمس، ودكتور هبه برضو معانا على الجروب. اي حد حابب يسالها اي حاجه ريليتد سكين كير، هير كير، anything ريليتد بالليزر، هي هتقدر تجاوبه وهتبقى موجوده وهتشوف الاسئله بتاعتكم. ثانك يو يا سيسترز، و see you later. باي.